جماعة عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. النهارده هنبدأ رسمة جديدة بشكل مختلف. احنا كنا اتعلمنا مع بعض التظليل وتظليل خطوط ودواير وشبكة. احنا النهارده هنصمم التظليل الشبكي على الحاجات الصامتة، الطبيعة الصامتة. ايه هو الطبيعة الصامتة؟ الطبيعة الصامتة اللي هي الجماد، تمام؟ اللي هي زي الكرسي، الحاجات اللي ما بتتحركش، كرسي، ترابيزة، الكلام ده كله. ازاي ان انا ارسمها واصممها صح، وازاي ان انا اظلل عليها، تمام؟ اتمنى ان الفيديو يعجبكم، وبجد انا بشكركم جدا على دعمكم ليا في اول فيديو، وبتمنى ان شغلي يعجبكم وانا مستني تعليقاتكم. واهم حاجه ما تنسوش تعملوا سبسكرايب على القناه وشير. وبجد شكرا ليكم كلكم على كل اللي بيشجعنا وبيدعمنا. يلا بينا على الرسمه بتاعتنا، وهي بتبقى على مثلا قله. هنختار قله، في القله بنبقى عاملين خط كده وخط اوسع شويه من هنا، واوصلها كده كده. بعد كده بطلع حاجه بسيطه، تمام، وبعمل كده كده، تمام. نركز مع بعض. طيب هناخدها خطوه خطوه، مش هنرسمها كلها مره واحده. فهنيجي مثلا الضوء ماشي، ركزوا معايا، الضوء جاي كده، فهنبدا نغمق من هنا، نغمق. بعد كده ببدا انا ايه، بفتح شويه هنا، تمام. وبعد كده ببدأ هنا غامق كده يا حبايبي، بيبقى ان انا بعمل شبكة. اهي باخد خطوط عرض الاول، وبعد كده باخد ايه، خطوط طول اهو. بدوس بقى على القلم في الغامق. بعد كده ببدأ اسيب ايدي شوية، تمام. بعد كده بدوس على الخط ده عشان اعمل فيه فارق، نفس الكلام. وببدأ اسيب ايدي. اهم بعد كده ببدأ كده وكده، بجسم الشكل معايا. اهو يا حبايبي، حاجة مبسطة جدا وصغيرة كبداية لينا بنتعلم الرسم للمبتدئين، ازاي ان انا ارسم رسمة بسيطة. وببدأ نفس الكلام. دلوقتي انا خلصت الجزئية دي اهو عندي، تمام. بعد كده ببدأ الخط بتاعي هنا اهو، زي ما انا بالظبط كده بمشي. وببدأ افتح بخطوط الطول الاول اهو. طيب انا دلوقتي برضو لسه ما ظهرتش الجنب اللي المفروض يبقى فاتح. هقول لكم هنعمل ايه بعد ما نخلص الجزئية دي.
ثلاث خطوط عرض. بجيب معايا استيكة بيبقى اسمها فابريكاست